ورحمة الله وبركاته. معكم محمد قفصي. مرحبا بلي زيليف ديال ترون كومان سيونس. الوغ مرحبا بلي كاع اللي كيشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي فونكسيون نيميريك. داكوغ. الوغ اول حاجه بغيتك تحبس معايا هذا الفيديو الله يرضي عليك، تاخذ ورقه وستيلو وتبع معايا لي فونكسيون. الوغ شنو شفنا ديجا حنا في لي فونكسيون؟ حنا دابا في ترون كومان العام اللي فات تروازيام اني شنو قرينا؟ لي فونكسيون. دونك اول مره كنا تعرفنا عليهم في العام اللي فات. شنو شفنا ديجا في لي فونكسيون؟ الوغ شفنا فونكسيون لينيير وشفنا فونكسيون افين. الوغ داله خطيه، داله تالفيه. الداله الخطيه هي التي تمر من اصل المحلم، دونك هنايا كدوز من لوريجين. الداله التالفيه هي اللي ما كدوش من لوريجين، دونك تقدر تكون بحال هكا بحال هكا بحال هكا الى اخره. دابا اول حاجه ولا الحوايج اللي غادي نشوفو شنو هي اصلا فونكسيون. الوغ فونكسيون دايره بحال شي ماشين. دونك الماشين مثلا ناخدو واحد الحاجه. الوغ عندنا ماشين مثلا ديستريبيوتور ديال الكافي، كنعطيوها فلوس، دونك كتعطينا شنو؟ كتعطينا كافي. داكوغ. حنا لي فونكسيون شنو عندنا؟ ماشين حتى هي كنعطيوها اكس، شنو كتخرج لينا؟ كتخرج لنا ايكغيك. داكوغ. هادي الفونكسيون لداخل هادشي اللي هنايا الماشين ديالنا هي الفونكسيون. كيفاش؟ ناخدو اكزومبل. دونك قلنا ديجا بلي اننا العام اللي فات قرينا فونكسيون لينيير وفونكسيون افين، ياك؟ ناخدو اكزومبل. عندنا اف دو اكس est égal كو تيغال 2 اكس باغ اكزومبل بلس 1. بغيت نكالكولي شنو؟ بغيت نكالكولي مثلا ليماج دو زيرو. غادي نقول اف دو زيرو اون رومبلاس كوا؟ اون رومبلاس هاد الاكس باغ كوا؟ باغ زيرو. دونك غادي ندير 2 فوا زيرو بلس 1. 2 فوا زيرو هي شحال؟ هي زيرو. دونك بلس 1 سا سو فوا غادي تعطينا 1. دونك حتى لهنا مزيان، ياك؟ داكوغ. ما كنكالكوليوش غير ليماج دو زيرو، نقدر نكالكولي بزاف ديال الحوايج. نقدر نكالكولي 1 2 3 5 نابورت كوا من لي نومبر اللي كنعرفو غير. نقدروا نكالكولو افيك بيان سور نديرو الغاسيين، نديرو شي نومبر ابارتيان لونسومبل كو، يعني يقدر يكون فيه كسر الى اخره، نيجاتيف بوزيتيف اللي بغينا هنايا في هاد الفونكسيون هادي. دونك هنا شنو كنقولو؟ الو غادي نقول بلي انه ليماج de 0 par la fonction f est 1. يعني l'image de 0 est 1. العكس l'antécédent de 1 par la fonction f est 0. يعني من هنا لهنا كنقولوا l'image، العكس كنقولوا l'antécédent. واخا باغ اكزومبل دابا هنا عندنا نفس الفونكسيون، مثلا نقدروا نسميوها اف، كيف ما ممكن نسميوها جي، كيف ما ممكن نسميوها اش، نسميوها اللي بغينا. داكوغ. دونك هنا ناخذ مثلا واحد الفونكسيون اف. هنا 1 شنو غادي تعطينا؟ مثلا 3. 2 غادي تعطينا 5. 7 مثلا تعطينا 10. الوغ ليماج دو 1 3، l'image de 2 5، l'image de 7 10. Hena, le sens contraire. Alors, l'antécédent de 3 par la fonction f est 1. L'antécédent de 5 par la fonction f est 2. L'antécédent de 10 par la fonction f est 7. D'accord? Donc, on a un exemple. On a f de x est égal x sur x moins 1. On va calculer f de 0. On va dire 0 sur 0 moins 1. Donc, bien sûr, on va 0. D'accord? Donc, هنا غنقول بلي أنا l'image de 0 par la fonction هي نفسها، donc هي 0. Alors, نكالكولي f de 2. شنو غادي تكون؟ 2 sur 2 moins 1. Donc 2 moins 1 1. 2 sur 1 غادي تعطينا 2. Donc l'image هنايا de 2 par la fonction f est 2. اجي دابا نكالكوليو l'image ديال 1. 1 sur 1 moins 1. 1 moins 1 0. Donc غادي تعطينا 1
0. هذه ما عندهاش واحد التعبير في لي مات. بيان سور دونك ليماج ديال 1 سا نيكزيست با. هنا فين غادي نفهمو مزيان شنو معنية الدومين دو ديفينيسيون. دونك راه ماشي اي حاجه ممكن نكالكوليو ليها ليماج ديالها باغ لا فونكسيون اف. هادوك اللي كنكالكوليو ليماج ديالهم كيكونوا ابارتيان لواحد لونسومبل، وهداك لونسومبل كيتسمى لونسومبل دو ديفينيسيون. حاجه اخرى اللي بغيت ناكد عليها، الوغ دونك حاجه اخرى بغيت ديجا ناكد عليها مازال، عندنا باغ اكزومبل اف دو اكس est égal. قبل ما ندوز لحاجه اخرى بلاتي دونك ناخذ اكزومبل اخر في نفس السياق، الغاسين ديال اكس. الوغ نديرو بلس 1. دونك نقدر نكالكولي هنايا اف دو زيرو غادي تكون هي الغاسين دو زيرو بلس 1. نقدر المهم دونك غاسين دو زيرو دونك فينالمون 1. دونك ليماج دو زيرو اي 1. لونتيسيدون ديال 1 باغ لا فونكسيون اف تعطينا زيرو. دونك هنا نقدروا نكالكوليو اف دو 1 et ainsi de suite. Racine de 1 plus 1, donc 1 plus 1 c'est 2. دونك هنايا فين عندنا المشكل؟ الوغ الا جينا درنا الكالكول مثلا ديال اف ديال موان 1، دونك واش ممكن يكون وسط من الغاسين نومبر نيجاتيف؟ ما يمكنش. دونك شنو هما لي نومبر اللي كناخذوهم هنايا خصهم يكونوا ديما بوزيتيف. هنا فين كيف ما اكدت دابا في لابارتي اللي دوينا عليها دابا باللي انه هادوك لي زيليمون اللي كندير لهم الكالكول خصهم يكونوا ابارتيان للدومين دو ديفينيسيون. دونك هاد 0 1 موان 1 الى اخره. غادي ناخدو دابا فونكسيون اخرى f de x est égal la valeur absolue ديال x. الوغ ليماج ديال 0 باغ لا فونكسيون لا فالور ابسولو ديال 0 هي شحال؟ راه هي 0. لا فالور ابسولو ديال 1 هي شكون؟ لا فالور ابسولو ديال 1 سا سو فوا راه هي 1. لا فالور ابسولو ديال موان 1 شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 1. دونك شنو لقينا هنايا؟ لقينا دو زيليمون ابارتيان للدومين دو ديفينيسيون عندهم نفس ليماج 1 وراه هي نفسها 1. داكوغ. دونك هنا فين خصنا نفهمو مزيان زعما الفونكسيون. ما يمكنش ليا نلقى باغ اكزومبل ما يمكنش ليا نلقى ليماج ديال 1 هي موان 1 وليماج مثلا ديال 1 نقول هي 1 ولا بلوتو وي ليماج ديال 1 هي موان 1 وليماج ديال 1 هي 1 بحال هكا. ما يمكنش ليا واحد دو زيليمون ابارتيان للدومين يكون عندهم مثلا 1 نلقى ليماج ديال موان 1 ونحسب عاوتاني 1 ونلقاها 1. هادي سا نيكزيست با. مي في لي زيكواسيون ممكن تكون. Par exemple, x carré est égal maintenant 3. Ça veut dire x est égal racine de 3 ou x est égal moins racine de 3. Donc, on a deux éléments اللي إلا عوضتهم هنايا في بلاصة x carré غادي يعطيوني نفس الحل. مثلا إلا أنا درت الغاسين ديال 3 أو كاري غادي تعطيني 3. racine de 3 أو كاري غادي تعطيني 3. وحتى موان racine de 3 أو كاري حتى هي غادي تعطيني 3. داكوغ. اللي بغيت ناكد عليه بلي انه هنا في لي فونكسيون راه ممكن نلقاو مثلا في لي زيماج، راه كنعاود ناكد عليها في لي زيماج ماشي في لي زونتيسيدون، يعني ماشي في هذاك الاكس اللي ابارتيان للدومين. داكوغ. دونك هنا ممكن نلقاو نفس ليماج كتعاود ولكن العكس راه غير صح. سي بون. الوغ دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى. دونك عندنا جينيراليتي نوسيون دو فونكسيون soit f une fonction numérique définie sur une partie d de r. بمعنى عندنا واحد دي بارتي كاينه في r. المهم عندنا مثلا r لونسومبل مثلا r شنو هو؟ راه r معروف. دونك هنايا الا جينا دوينا على هو شنو هو من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. بارتي تقدر تكون مثلا من موال لانفيني حتى لزيرو، راه بارتي من زيرو حتى بلس لانفيني، من زيرو حتى ل 3. هادو كلهم دي بارتي هما واحد لي زانترفال. المهم كاينين في ار من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. داكوغ. هادي معنيت بارتي. الو اون ايكري كوا اف يعني كيف ما كتبت لكم قبيله دي هادوك لي زيليمون لي اكس اللي كنكالكولو لهم ليماج ديالهم. هاد الاكس فين خصو يكون في الدومين. بيان سور ليماج ديالهم فين كاينه؟ هنا كاينه في ار. الو اكس شكون هو؟ appelé le variable d s'appelle l'ensemble de définition de la fonction f. d'accord. هذا راه واحد لومبر وحتى هذا راه واحد لو نومبر، يعني بجوجهم اعداد. داكوغ. هادو واحد لو نومبر ابارتيان لهاد لونسومبل هذا، وهاد الاف دو اكس ابارتيان لهاد لونسومبل هذا اللي هو ار. هاد الاف دو اكس كيف ما ديجا سبق لينا كل عنصر عنده الصوره ديالو. كنا ديجا سبق لينا كنا كنتكلموا على
النقطه والصوره ديال دونك الصوره ديال اكس راه هي شكون هي اف دو اكس ولا كنكتبوا ايكغيك بحال بحال. الوغ هنايا y est appelé l'image de x par la fonction f. D'accord. وهنايا شنو عندنا l'élément x est appelé un antécédent de y par la fonction f. كيف ما كنا كنقولوا قبيله دونك هنا راه ديجا دوينا عليها f de 1 est égal 4, l'image de 1 par la fonction f est 4, العكس 4 l'antécédent ديال de f المهم 4 l'antécédent pardon ديال 1 par la fonction quoi par la fonction f. C'est bon. Ça y est. Donc هاد الفونكسيون هادي راه هي شكون هاد la fonction f est appelée aussi fonction numérique d'une variable réelle. C'est bon. دونك هنا في الاول يلاه فهمنا دابا شنو معنيت نوسيون ديال الفونكسيون شنو معنيت شنو كتعني فونكسيون اصلا. هادشي هي لا بارتي دابا اللي دوينا عليها. غندوزو دابا اكزومبل. اي فوالا دونك عندنا هنايا اف اكس كتاسوسي ليا 3 اكس موان 5 دونك كنقدروا نكتبوا فونكسيون حتى بحال هكا يعني اف دو اكس ما كنكتبوا اف دو اكس ايكال وكنكتبوا اكس اسوسي يعني هذا السهم هذا 3 اكس موان 7 ايت اون فونكسيون افين يعني هذه داله تالفيه. دونك هنايا نقدروا نسميوها جي ولا اف ولا اللي بغينا. دونك انا تعمد انني نسميها جي. دونك جي اكس كي اسوسي ليا شنو اكس كاري بلس 3 اكس موان 4 ايت اون فونكسيون بولينوم دو دوغري 2. هذه اللي سيكري سو لا فورم ديال اش شي ورقه دونك سيكري سو لا فورم ديال ax بلس b على cx بلس d كتسمى فونكسيون هوموغرافيك. هذه هاي x بلس 1 على 2x موان 1 كاع اللي كتكون x بحال هكا ماشي x كاري هنايا. دونك ax بلس b قلت لكم على cx بلس d est une fonction homographique. D'accord. Alors, déterminer l'image de 1 et 2 par la fonction f. f de x est égal 3x moins 7. هادشي اللي كنا ديجا شفنا دابا في ليكزومبل. دونك غنديرو شويه ديال لي زابليكاسيون. دونك عندنا f de 1 est égal quoi est égal 3 fois 1 moins 7. Bien sûr 3 fois 1 هي 3 3 moins 7 غادي تعطينا moins 4. Donc, l'image de 1 par la fonction f est moins 4. Donc, l'image de 1 par la fonction f est moins 4. وغادي نقولوا moins 4 ولا نقدروا نكتبوها بالعكس كيف ما قلت لكم l'antécédent de moins 4 oui نكتبوها بحال هكا l'antécédent de moins 4 par la fonction f est 1. D'accord. Donc قال لنا عاوتاني هنايا déterminer l'image de 2 ça se voit donc on f de 2. Donc on remplace x par 2, donc on a 3 fois 2 moins 7. 3 fois 2 غادي تعطينا 6, 6 moins 7 moins 1. نكتبو نفس الجملة l'image de 2 par la fonction f est moins 7. L'antécédent ديال moins 7 par la fonction f راه هي 2. D'accord. Donc نكتبو بحال هكا l'image de par la fonction f est moins 7. L'antécédent de moins 7 par la fonction f est 2. Bon, هنا عندنا question déterminer l'antécédent de 1 par la fonction f. أول حاجة بغيت ندوي عليها ملي كيقول لي déterminer l'antécédent يعني مثلا دابا هنا قال لي 1 صافي شنو خصني ندير ديما خصني ندير لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون f de x est égal هذاك لو نومبر اللي قال لي مثلا قال لي 1 غادي ندير 1 قال لي 2 غادي ندير 2
Donc وقت ما يطلب مني هاد الكيسيون déterminer l'antécédent de 1 par la fonction f شنو كنمشي كندير لا ريزوليسيون ديال f de x est égal مثلا كاع نقولوا قال لي الفا دونك كندير لا ريزوليسيون ديال f de x est égal الفا tel que l'inconnu bien sûr راه هو x. دونك هنا شنو قال لي déterminer l'antécédent de 1 par la fonction 1. دونك بحال غادي نكتب لي دابا هنا f de x est égal quoi est égal 1. شنو هي f de x راه هي 3x moins 7 est égal 1. Ça veut dire 3x est égal هنا 7 de l'autre côté غادي تولي je pense بلي انه وقيلا كان je vais vérifier هاد القضيه. Donc c'est bon, ça me غلطت في الفونكسيون. Donc 3x moins 7 ندوز à l'autre côté. Donc راه هي 8. Ça veut dire x est égal 8 sur 3. Donc إلا مشينا درنا الكالكول ديال f ديال 8 sur 3 غادي نلقاو est égal 1. Donc c'est bon. Donc l'antécédent de 1 par la fonction f est 8 sur 3. Donc هنا قال لي déterminer l'image de 1 par la fonction h. La fonction h راه ديجا كتبناها من قبل. Donc عاود تكتب شي هنايا h de x est égal x plus 1 sur 2x moins 1. D'accord. Donc هنا شنو غادي نديرو الكالكول ديال ديال h ديال 1 sur 2. Bien sûr on remplace x par 1 sur 2. Donc 1 sur 2 plus 1 sur 2 fois 1 sur 2 moins 1. 1 sur 2 plus 1, donc calcul simple. Donc on غادي نديرو غادي يولي لنا 3 sur 2. 2 غادي تمشي مع 2 غادي تولي لنا 1. 1 moins 1 0. Alors ما يمكنش لي نقسمو على 0. داكوغ. دونك هنايا ما يمكنش لي نقسمو على 0. هادشي ما عندوش واحد الدلاله دابا في هاد لو مومون. دونك ما عندوش واحد الدلاله في الرياضيات. دونك كنسميوه في هاد اللحظه هادي ما يمكنش هاد الشكل انه يكون عندنا. داكوغ. داكشي علاش غادي نديرو الباراغراف اللي غادي تجي ان شاء الله اللي غادي تكون بوتي 2 بوتي 1 شفنا نوسيون دابا ديال الفونكسيون. بوتي 2 غادي نشوفو فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم domaine de définition. Donc bien sûr باش نشوفو علاش هاد 1 sur 2 ما عندهاش ليماج ديالها حيت ما كنقدروش نقسمو على 0. سي بون.